السلام عليكم حسن. كدايره؟ بخير اختي؟ الله يحفظك اخويا، بخير؟ الله يحفظك، الله. كلشي مزيان؟ كلشي بخير. غبرنا على المتتبعات. شوية كنت عيان وصافي والله. الله يشافيك اخويا، الله يشافيك. باش الصوت ديالي ماشي ليا، انا مازال دابا شويه. الله يجيب الشفاء. ماشي مشكل. الله يجيب الشفاء. امين. اليوم قلتي لي كاين هوته وكاين صوت خطير بحال ديما ثاني. مرحبا. نشوفوا الجديد اللي عندك اليوم والهوته اللي كاينه اليوم، ياك؟ يلا توكلوا على الله. مرحبا. غادي نشوفوا الصوت اللي كاين اليوم. حسن، قلتي لي كاين صوت خطير. مرحبا، ماشي مشكل. ديما الصوت كاين. هادو فاطمة اختي، هادشي 2 متر ومتر ونص، هادو كيديروا 70 درهم. فوقينين ديال 52 و3 متر كيديروا 65 درهم. قلتي لي 2 متر و2 متر ونص؟ لا. هاد الفوقانيين. 2 متر ومتر ونص، هادو 3 متر و2 متر ونص. اللي فيهم في العرض. اه، غندير لهم 3 متر. 3 متر في العرض و2 متر ونص في العرض. غندير لهم 65 درهم هادو كلهم. 65، هاد الفوقانيين كلهم 65 درهم المترو. شوفوا لي البرومو اللي كاين اليوم، 65 درهم من 2 متر ونص حتى ل 3 متر في العرض. هادو كلهم اللي كتشوفوا الفوقانيين البنات 65 درهم المتر، وهادو اللي فيهم متر ونص. متر ونص و2 متر، هادو 70 درهم. 70 درهم عوض 80 درهم، متر ونص في العرض على 2 متر. كيف ما كتشوفوا، هاد الصف كامل اللي كتشوفوا فيه هنايا 70 درهم المتر. شوفوا معايا الموكيطات زوينين هادو. كيف ما كتعرفوا، الموكيط راه في التصبين وفي التخمال، يعني ساهل في كل شيء. شوفوا معايا كل شيء، هاد السلعة اللي كتشوفوا فيها هنايا 70 درهم المترو، متر ونص. هادو اللي كتشوفوا فيهم متر ونص في العرض، وهادو 2 متر حتى هما غيبقاو لكم 70 درهم المتر عوض 80 درهم. شوفوا معايا، 70 درهم المتر اليوم عوض 80 درهم، الهدية ديال اليوم الجمعه. وكاين هاد. كيف ما كتشوفوا، هادو كلهم غيبقاو لكم اليوم ب 70 درهم عوض 80 درهم. اللي مازال باغا تبدل الفراش اولا باغا تبدل ال séjour ولا باغا تبدل الموكيت، لان عارفين هاد الموكيطات هادو راه خاصك دائما تبدلوهم ودائما تصبنوا ودائما هذا، ولكن الثمن ديالهم اليوم راه ثمن جد جد مناسب عند حسن، كازا، حي الزبير، الولفه. الناس اللي كيعرفوا المحل من قبل راه عارفين المحل، والناس اللي ما اول مرة غادي يدخلوا يشوفوا القناه، غادي نخلي لكم العنوان في اخر الفيديو باش تشوفوا النعت ديال المحل مزيان. كيف ما قلت لكم، كازا، حي الزبير، الولفه، ورا الجامع حدا السوق، المحل معروف عند حسن. شوفوا معايا كلشي، هادشي اللي كتشوفوه هنايا 70 درهم عوض 80 درهم، واللي فيهم 3 متر كيف ما قلنا لكم 65 درهم، يعني 1300 ريال المتر. شوفوا معايا 3 متر تبارك الله في العرض. غادي ندوزو نشوفوا برومو اخر. شوفوا ثاني هاد الزرابي هادو ديال الموكيت، هاد الموديلات هادو اللي يلاه جاو. كيف ما كتشوفوا، هاد الزواقه هادي حتى هي واعره. شوفوا ليا ال marron مع ال beige وال moutarde، كيبان واعر انيق تا هو في الفراش ما شاء الله. شوفوا معايا، هذا كيمشي مع جميع الالوان ديال الطلامط. كاين كذلك فيه ال gris، شوفوا ليا ال gris مع الابيض وداخل فيه شوية ديال الموطارد. هذه زواقه جديده، شوفوا معايا زواقه جديده. كاين كذلك فيه ال marron، بالنسبة للناس اللي كيقلبوا على ال marron، عندهم الطلامط مثلا في ال marron اولا في البيج. شوفوا معايا هادو كيبقاو لكم اليوم ب 75 درهم، والعرض فيهم 2 متر، 2 متر في العرض، والطول اللي بغيتو، والخياطه على حسب حسن هنا في المحل. يعني كتاخذوا الموكيط اللي بغيتو كيتخيط هنايا فابور، يعني هديه من المحل، الخياطة فابور. كاين فيه كذلك حتى هذا البوردو هذا. شوفوا لي البوردو حتى هو كيجي انيق في الفراش. شوفوا لي البوردو ما شاء الله حتى هو كيجي واعر وزواقه زوينة بزاف. شوفوا لي شحال فيه الالوان. كاين هاد الزواقه هذه كيف ما قلت لكم فيها هاد البوردو، شوفوا لي البوردو داخل فيه شوية ال beige وال moutarde. كاين كذلك ال marron، شوفوا لي هاد الزواقه هذه ال marron وال moutarde، وكاين فيه الباج شوفوا معايا، وكاين هاد الموطارد هذا، وكاين فيه حتى ال gris، يعني فيه خمسة ديال الالوان، وكل واحد الذوق ديالو. والعرض راه فيهم 2 متر، وهادو كيبقاو لكم اليوم ب75 درهم عوض 90 درهم. سمعوني مزيان، 75 درهم عوض 90 درهم البنات. سريعوا، اللي بغات تفرش، بغات تبدل زربيه، بغات تبدل موكات، المهم الثمن راه اليوم هوته بحال ديما، وحسن دائما كيجيب لكم الهوته. سريعوا سريعوا سريعوا. ما تفلتوش هاد الفرصة هذه. وهذه زواقه جديدة اللي كنوريكم دابا، زواقه واعرة يلاه جات، والثمن غير 75 درهم عوض 90 درهم. هذا الموديل اللي داخل دابا جديد هذا. هي هذا ابتداء هاد الزواقات كاملين ابتداء من متر ونص حتى 3 متر، العبار اللي بغاو. من متر ونص حتى 3 متر. 3 متر هذا الموديل كامل. وحرير تركي رطيطه بكلشي. والسورجي راه كيبقى على حسابنا. وكاين هذا الموديل الثاني، هادو تا هما بحال ماك، بحال هاد الثمن ديالهم ثاني 75 درهم ابتداء من متر ونص حتى 3 متر. من متر ونص حتى 3 متر. والثمن 75 درهم. 75 درهم عوض 90 درهم. وكاين هذا ثاني، هاد ال simple. هاد ال simple كاين حتى 3 ونص في العرض. حتى 3 ونص في العرض. حتى 3 ونص في العرض. اييه. متر ونص حتى 3 ونص في العرض، والطول اللي بغاو. هذا كيدير 80 درهم غليظ. 80 درهم هذا simple. وكاين ال deuxième ديالو الرقيق كيدير 75 درهم، هذا غليظ كيدير 80 درهم المتر. المهم الاذواق تختلف، وكل واحد كياخذ على حسب المساحة اللي عنده وعلى حسب الفلوس ديالو. المهم الاثمنه هنا راه جد مناسبة كما كتشوفوا، كاين من 65 درهم الزربيه موكيط كيف ما كتشوفوا، كاين 70 درهم، كاين 75 درهم، كاين 80 درهم. شوفوا معايا والعرض اللي بغيتو، يعني راه كاين من متر ونص هنا في المحل حتى ل 3 متر ونص. شوفوا معايا، شوفوا ليا هاد ال simple راه فيه البوردو، فيه الموف، فيه البيج، وفيه كذلك ال marron، وفيه حتى ال gris، فيه اربعة الوان. هذا كيبقى لكم 80 درهم. غادي ندوزو نشوفوا ثاني حاجة اخرى. ندوزو دابا نشوفوا هذا الموديل هذا ديال هاد الزربيه، هاد design جديد. هذه شحال حسن؟ شحال فيها؟ متر ونص على جوج ونص. هادي متر ونص على جوج ونص في العرض. شوفوا معايا، متر ونص على جوج ونص، متر ونص في العرض وجوج ونص في الطول. شوفوا معايا زربيه في البوردو ما شاء الله كتحمق، design جديد. شوفوا معايا حتى هي كتجي واعرة في الفراش. راه فيها ال gris وال beige، وفيها الازرق وال marron. فيها خمسة الوان. كاين فيها البوردو البنات، ستة الوان اللي كاينين. ياه كاين فيها ال gris، شوفوا معايا ال gris كي داير، ال gris مع البيض، وكاين فيها كذلك الباج. نشوفوا الباج حسن. ياه والازرق وال marron تباعوا. الباج انيق بزاف، يعني هذا اللون يمشي مع جميع الانواع ديال الطلامط، سواء البوردو سواء ال marron سواء ياه ال gris حتى هو. شوفوا معايا والثمن حسن، قول لهم الثمن، فرح لي المتتبعات. 500 درهم تقريبا 7000 ريال. من 500 درهم غتبقى لكم ب 350 درهم، يعني 7000 ريال. فيها ال gris وال beige taupe وال grenat، وفيها الازرق، فيها الازرق ال marron، ال marron. خمسة الوان، خمسة الوان كاينين اليوم، وغيبقاو لكم بغير ب 350 درهم عوض 500 درهم. متر ونص على جوج ونص. شوفوا معايا زربيه متر ونص على جوج ونص كتبقى لكم ب 350 درهم. سريعوا ما تفلتوش هذه الفرصة هذه. حسن تشكيلات زوينة. غادي نشوفوا هذا الموديل هذا حتى هو شحال فيه العبارة حسن؟ هذه فيها متر و70، 72 متر و70 على 72. ما شاء الله. واو فيها الالوان تاهما كاملين. واو زواقه زوينة هذه انيقه بزاف. شوفوا معايا الزواقه كي دايرة في ال beige وال bleu marine. شوفوا معايا الزربيه كي دايرة. اليوم غادي تبرعوا في ال collection جديدة ديال الزرابي عند حسن. شوفوا معايا حسن راه مسكين مريض، دعيو معاه بالشفاء، ولكن خا هكا قال لي راه غبرت على المتتبعين بزاف، خاصني ضروري نجيب ليهم الجديد ونبرعهم في الهوته اللي موالف كنبرعهم دائما. كاين كذلك ال marron زربيه فيرزاتشي، واو زواقه زوينة بزاف تبارك الله. كاين كذلك ال beige وال gris، واو حتى هذا اللون واعر ما شاء الله. شوفوا معايا، شوفوا لي الزرابي كي دايرين البنات، شوفوا لي. شوف الثمن اخويا حسن شحال هذه؟ شحال كتبقى اليوم؟ غنحسب لهم 400 درهم. 400 درهم، متر و70 72، هذه كلها ب 400 درهم كلها زربيه البنات. شوفوا قداش 400 درهم ما شاء الله. شوفوا معايا ما شاء الله كتحمق. عاود ليهم العبارة حسن. متر و70 في العرض على 72 في الطول. متر ونص، سمعوني مزيان، متر و70 في العرض وجوج متر و70 في الطول. غتبقى لهم 8000 ريال. 8000 ريال، متر و70 في العرض وجوج متر و70 في الطول. سمعوني مزيان، وكتبقى لكم ب 400 درهم. وهذه هي الهوته والا فلا زربيه. شوفوا قداش تبارك الله، و design جديد فيرزاتشي. شوفوا معايا الخدمة كي دايرة، وكتبقى لكم اليوم غير 400 درهم. ها انتم البنات شوفوا لي الالوان، كاين كيف ما قلت لكم ال gris، كاين كذلك ال marron. شوفوا خويا حسن هذا ال marron هذه، شوفوا لي ال marron تبارك الله. ها انتم كاين في الالوان كامل حتى ال grenat فيها. اييه كاين حتى البوردو. شوفوا لي هاد ال bleu marine حتى هي واعرة كتجي فيها واعرة. البيج، فيها كلشي. ما شاء الله. شوفوا لي وغتبقى لكم ب 400 درهم، ما كاينش شي عبار اكثر من هذا. لا، هذا فيهم هاد العبار. 72 على متر و70. كاين هاد اسطنبول 150 درهم كيبيعوها الدراري. 150 درهم هذه قلتي لي المترو. وشحال انت غتبيعها اليوم للمتتبعين؟ 115 درهم. 115 درهم عوض 150 درهم المترو. شوفوا معايا. 300 درهم. زربيه اسطنبول. اسطنبول. غتبقى لهم بشحال؟ غتبقى لهم 2300 درهم. 2300. متر ونص على 2.5 هذه. العبار fixe فيها. فيها مخدوم. والعبار فيها fixe فيها فيها. متر ونص على جوج ولا 2.5، متر ونص على 2.5. ما شاء الله. يكون فيها fixe راه d'origine. ما شاء الله. شحال غتبقى المترو؟ قلتي 2300 المترو، يعني 111. 115. 115 درهم المترو. سمعوني مزيان. كان كذلك الباش. هذا الموديل هذا ثاني بحال في نفس الثمن. حتى هي فيها الجلدة، فهمتي؟ ما شاء الله. اللي بغاو فيها كاين. حتى هاد الباج واعرة تبارك الله. الجلدة فيها الجلدة. ما شاء الله. اييه. العبار fixe فيها تاهي. فيها شحال؟ جوج. العبار اللي بغاو فيها كاين. ما شاء الله. 115 درهم حتى هي. 115 درهم المترو. هذا المتر البنات عوض 150 درهم. هاد الزرابي اللي كتشوفوا دابا هادو 115 درهم عوض 150 درهم. كاينه عاوتاني الكرونه ديالها. سارعوا، ما تفلتوش هاد الفرصة هادي وما تفلتوش هاد الهوته. الهوته راه كتجي غير مرة مره. سارعوا، اللي خصو شي زربيه للصالون او البيت الماكلة او 150 درهم، 170 درهم باش كيبيع كل واحد، كيبيع الله يسهل لك، كل واحد باش يبيع. وكاين عند حسن اليوم كاين 110 درهم. 115 درهم. 115 درهم. ماشي مشكل اسيدي، نقص لي 110 درهم. انا غير خرجت من فمي حسن، كنت غنقول لهم 110 درهم. 110 درهم. يلاه شوفوا سمعوني، يلاه هاي 110 درهم غتبقى لكم اليوم، ما تفلتوش هاد الفرصة هذه البنات. شوفوا زرابي كي دايرين. 115، 2300 تنقص 100 درهم. نقص 5 درهم. انا غير خرجت. الله يحفظك اخويا، ليك خدك الله يكبر بك. المهم على المتتبعات ديالي حتى حاجة ما تغلى عليهم، غير يجيو وتقداو ما شاء الله. واللي بغى شي حاجة مثلا خارج كازا راه التوصيل كاين داخل كازا وخارج كازا. وغادي نوضحوا واحد المسالة في اخر فيديو، غنوضحوا واحد المسالة على حسب التوصيل حتى لاخر فيديو. خليكم معنا باش تعرفوا اشنو كاين. غادي نشرحوا لكم واحد الحاجة. غندوزو نشوفوا ثاني هذه. واو، شوفوا لي هذه ثاني كي دايرة ما شاء الله. شوفوا اليوم غتحماقوا بالزرابي، غتحماقوا ليا بهذه ال collection هذه. 130 درهم باهر اللي داير لها الدراري. اييه باهر 130 درهم. 130 درهم المتر. واو واو واو، شوفوا لي هذه كتحمق يا البنات. راه دايرين لها الدراري كاملين 170 درهم. هذه كتحمقاتني هذه. هي الجلدة فيها حتى هي اللي قلت ما فيهاش جلده deuxième. ال première finition. première choix. ما شاء الله، خياطة و la finition زوينة تبارك الله ما شاء الله. والثمن 130 درهم. 130 درهم هذه المترو. هادو اللي كتشوفوا دابا 2600 المتر. عوض الباجيه عوض شحال دايرين بلايص اخرين؟ 170 درهم. 170 درهم بلايص اخرى، ولا كان عند الحسنة 130 درهم. سارعوا البنات، سارعوا المتتبعين. شوفوا معايا ما شاء الله، شوفوا معايا، شوفوا الباج ديالها. واو، ال grenat ال beige العبار اللي بغا ما شاء الله. شوفوا معايا، شوفوا معايا promotion كاين. اييه برومو هذا الاسبوع كامل ولا غير السبت والحد؟ غنديروا لهم 4 ايام ان شاء الله. 4 ايام ديال برومو. سارعوا، ما غتلقاوش هذه الهوته هذه. اللهم اني قد بلغت. سمعوا لي الهوته اللي كاينه اليوم، 4 ايام ديال ال solde، ما تفلتوهاش المتتبعين. دابا غادي نشوفوا هذا الموديل هذا اسطنبول. اسطنبول، شوفوا حتى هي كي كتجي ما شاء الله انيقه بزاف. هي الزربيه تبارك الله كي دايرة اسطنبول المتتبعين. و la finition كيف ما قلت لكم راه تبارك الله ما شاء الله. ها انتم زربيه ما شاء الله، هي الطبعة فيها في هاد هنايا في هاد سميتو ما شاء الله. هذه شحال فيها في العرض؟ شحال فيها في الطول والعرض؟ العبار اللي بغاو ابتداء من متر 60. من متر 60. متر 60 ومتر 80 وجوج متر، جوج و40. هادشي في العرض ماشي الطول. 3 متر، الطول حتى 6 متر. والعرض قلتي فيها متر ابتداء من متر ونص. من متر 60. من متر ونص. من متر 60 عفوا. متر 60، متر 80، جوج متر و40، 3 متر. فيها حتى 3 متر وهاد الزربيه هادي. والطول اللي بغيتو المتتبعين راه الطول اللي بغيتو. وثمن المتر شحال اخويا حسن؟ 180 درهم باش كنبيعوها دابا. غنديروا لها اليوم ال solde ان شاء الله. اليوم ال solde شحال؟ غنديروا لها 160 درهم ماشي مشكل. 160 درهم عوض 180 درهم. سمعوني مزيان، 160 درهم المتر كتبقى لكم هاد الزربيه هادي. غادي ندوزو نشوفوا ثاني برومو اخر. ال simple ديالها خاويه. واو ما شاء الله، هذه كطير العقل، هذه هي المتتبعين كطير العقل، زربيه انيقه بزاف. شوفوا لي الزواقه كي دايره، عرفتي جات فيها هاد بحال الورده الوسط، ما شاء الله كتحمق، وفي البوردو والباج ما تتخليش العقل. شوفوا لي الزربيه كي دايره، شوفوا معايا الزربيه. ها نتوما صراحة حسن راه دائما مبرعكم في الزرابي ما شاء الله. اسطنبول كتبقى دائما اياه الجلدة دائما الجلده، ها انت يعني premier choix ماشي ال deuxième، متكونه في الخدمة غليظ ما شاء الله. حتى هي غتبقى 160 درهم المتر، 160 درهم. ما شاء الله فيها حتى الباج، الباج ديالها هذه العامره. واو ال chargé ديالها ثاني. اييه شوف سرحنا لهم chargé الكرونه ما شاء الله. شوفوا معايا المتتبعين، شوفوا لي نبعد لكم باش تبان لكم مزيان. شوفوا لي الزربيه تبارك الله، اللي بغى الباج ها هو، واللي بغى البوردو ها هو، والفرصة ها هي كاينه وما تفلتوهاش، غير اجي وسارعوا سارعوا قبل ما يطيروا هاد الزرابي. لا حتى هادي لا لا خويا، هادي لا هادي غير هادي واعرة، هادي ال top ديال ال top. انا حمقاتني هادي، شوفوا معايا هادي ما كتخليش العقل. واو شوفوا لي اللون، انا نقرب لكم اللون راه مختلف على هادي، هادي بحال تقريبا blanc cassé وهادي الباج. شوفوا معايا اللون كيحمق، شوفوا لي البنات مباشرة راه واعرين، ما نعاودش لكم مباشرة راه غير التليفون. شوفوا معايا صراحة التصوير ما كيعطيش حق الحاجة كيف ما مباشرة، ولكن كنأكد لكم انهم زرابي واعرين واعرين واعرين، top ديال ال top وانيق بزاف، يعني شي حاجة ديال شنو نقول لكم، شي حاجة ديال الفخامة صراحة. بالي وقبل ما يسالي راه فرصة كاينه هاد 4 ايام ما تفلتوهاش. شوفوا لي الزربيه كي دايرة تبارك الله، 160 درهم المتر ابتداء من متر و60، والطول اللي بغيتو راه موجود. هذه شحال فيها في الطول حسن؟ فيها شي 3، هذه 2.5 في الطول، يعني زربيه. العبار اللي كاينه راه موجود، غير اجي ومرحبا بكم. واللي خارج كازا التوصيل راه كاين، تواصلوا مع حسن، اللي عجباتو شي حاجة يسكرينيها وتواصل مع حسن في الواتساب، ويكون غير خير ان شاء الله، وسلعتكم راه غتوصل لكم حتى للدار. دابا باش غنختموا معكم la vidéo المتتبعين، غادي تشوفوا معايا هاد الموديل ديال هاد الزرابي هادو اللي واعرين ال top، واحد الزواقه كتحمق. شوفوا ليا الخدمة كي دايرة، شوفوا ليا اللون، عرفتي ال gris ما نعاودش لكم، اقسم بالله مع التليفون ما غيبانش مزيان، ولكن مباشرة عرفتي زربيه كي كدير تتضوي. شوفوا ليا واحد ال gris بارد ماشي مغلوق. شوفوا لي الزواقه اللي فيها كي دايرة، انا نوريكم نقربكم الزواقه. شوفوا معايا الزواقه كي دايرة نتوما. نتمنى ان هنا تبان لكم مزيان، ولكن مباشرة راه غاية في الروعة يا المتتبعين. شوفوا ليا كتحمق هاد الزربيه هادي. شحال فيها خويا حسن هادي؟ متر 60 3، متر ونص على 3. هادي اللي بقات 3، بقات حبه وحده. شوفوا معانا هادي بقات حبه وحده، يعني فيهم جوج الوان ياك، فيها البوردو وفيها ال gris. متر ونص على 3. سارعوا اللي بغاها يجي يفوز بها قبل ما يطيروا، لان هادو بقاو غير حبه حبه، وحسن دار لهم كذلك ال solde. شوفوا لي البوردو حتى هي فيها الزواقه كتجي غزاله بحال شكل الخلاله الوسط. شوفوا لي البوردو، هادو زراربي تركيه حتى هما ماركات واعرين ما شاء الله. كاين كذلك هذيك ال gris لامس gris متر 60 3، الكرونه متر 60 3. بلاتي خويا هادو قلتي متر ونص على 3، هاد ال bordeaux وال gris متر ونص، متر 60، متر 60 على 3 متر. حبه حبه وحده gris وحده. حبه، هادو اللي بقاو حبه حبه. سمعوني مزيان راه ما فيهمش كمية كثيرة، كنعتذر على الصداع لان الشارع ما عندناش كيف غنديروا. هذه شحال فيها؟ هذه حتى هي متر 60 على 3، متر ونص على 3 متر. شوفوا معايا هاد الزواقه هذه، هادو اللي كتشوفوا دابا بقات حبه حبه، يعني زربيه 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 من كل الموديل وكل لون. شوفوا لي هذه راه فيها جوج وردات الوسط كيف ما كتشوفوا. ماشي مشكل. الثمن المتر شحال حسن؟ يديروا 3800 المتر وغلاض و qualité. التليفون مباشرة ما غيبينش لك مباشرة، مباشرة احسن، مباشرة top. احسن. كاينه هذه ثاني. واو شحال قلتي المتر غتخليها من اليوم اليوم؟ 800 اللي كنتحسب حاليا راس مالها. دابا غنقصوا لهم من راس مالها، والله غنقص لهم من راس مالها، نحسب لهم 130 درهم. 130 درهم. واو سمعوا لي هاد البرومو اللي كاين اليوم، حبه حبه غيبقاو لكم 130 درهم عوض 180 درهم، ياك كانوا 190 درهم، من 190 درهم غيبقاو لكم 130. 800. واو على هوته، وهذه هي الهوته البنات. من راس مال. يلا هالمتتبعين، يلا بانوا بانوا بانوا، طيروا قبل ما يطروا هاد الزرابي. وهذه جريوا سريعوا، شوفوا لي هادو. بقات فيها متر 60 على 42. هذه متر 60 على 42، حتى هي المتر شحال؟ هذه غنحسب لهم 100 درهم. 100 درهم المتر. شوفوا معايا هذه 100 درهم المتر، بقاو فيها جوج زربيات. شوفوا معايا اليوم كاين liquidation، شوفوا لي الخدمة ديالها كي دايرة، ما نعاودش لكم، زربيه غاية في الروعة. واو، والزواقه انيقه بزاف، وديال زربيه الصراحة واعرين ديال الفخامة. شوفوا معايا اليوم الهوته كيف ما قال لكم حسن، و qualité وغليظ. واو ما شاء الله، انا قلبت الزربيه ما شاء الله واعرة والله العظيم الا زرابي واعرين. صراحة الواحد اللي عنده الفلوس يجي ياخذ واحد جوج زربيات ولا ثلاثة، غير يبرع الصالون ديالو كل مرة يفرش زربيه، صراحة شي حاجة top. دابا غيوضح لكم واحد النقطة اللي كنا قلت لكم في الوسط ديال الفيديو بخصوص التوصيل. التوصيل ديال البيف بلاكارات. بلاكار حنا كنجيبوه sur commande، حنا كنجيبوه بالميكا ديالو ب l'emballage ديالو بكلشي، ما فيهش النبشه. دابا المشكلة اللي سوء تفاهم اللي داه مول transport اللي داه عطاه لواحد اخر. دابا اللي كي livreur اللي كيدي من هنا كيعطي لواحد اخر، واحد اخر كيوصل، هذاك اللي كيوصل هو اللي خرج عليه الماريو، خسرو بلاكار. بلاكار ما عرفتش كيفاش يهبطوا، ما عرفتش كيفاش يطلعوا، حط عليه وقل السلعة ربما ولا شنو، ضربوا توجه من هنا وتوجه من هنا. السيدة بحال قلتي تقلقت وصافي، قالت لك انا ما قلت لها، حتى انا هضرت معاها وقلت لها، قلت لها من ناحية هذاك سميتو السلعة ديالنا راه كتمشي هي صورتو ليها كاع، درت لها فيديو وصيفطتو لها، قلت لك صيفطتو لك انايا ما فيه حتى شي ضربه ولا نمشي. دابا في صحاب التوصيل يعني بحال هاد البلاكارات زعما كنتمنى انه لو ان كيتفرجوا في la vidéo، والناس اللي كيشوفوا la vidéo اللي كيديروا التوصيل، الله يعطيكم السر، ملي كتكون شي سلعه بحال هكا ديال العود ولا شي حاجة حاولوا عليها باش الناس توصل لهم السلعة ديالهم كما يجب. كيلومونا حنا ما كيلوموش مول. اييه اكيد. دابا المشكلة كيسابونا حنا كنصيفطوا نفس السلعة مع الرسالة. حنا كنصيفطوا ب l'emballage بالميكا ديالها بكلشي، النبشه ما فيهاش. ما يمكنش انا غنجيب السلعة وانا كنخلصها بفلوسي ونجيب مع هاد مول السلعة ويجيبها ليا مهرسه ونخلصوا، انا ما يمكنش كنجيب سلعه تكون فيها نبشه نرد ليه. كنتمنى الناس اللي كيديروا التوصيل انهم يراعيوا لهاد النقطة هذه، يردوا البال. كاين السلعة فابور كنخلص يجيب لي سلعه ناضيه، يردوا البال باش الناس توصلهم سلعتهم مزيانه وما يوقعش سوء تفاهم لا بين مول المحل ولا بين الناس اللي كتوصلهم السلعة. خسرنا مع ال client حنا. دابا حنا المهم اللي تبرينا فيه قلنا شوف السلعة هاد المرة تحسب عليك لا ديتي شي بلاكار، المهم لا وصلوا شي حاجة هو براسو. حنا ملي كنبغيو نهزو كنديروا ليه la vidéo، كنصوروا ندير ليه فيديو كنصيفط باش نحكم عليه. هو قال لك لا انا ماشي ما ديتش فيه وعطيتو الاخر، قلت لي لا. كنتمنى هادشي ما يبقاش ثاني. المهم خويا حسن ما سخيناش بك، فيديو تبارك الله زوين، زرابي في منتهى الروعة، واثمنه راه ما نقولش لكم المتتبعين اثمنه جد جد مناسبة. المحل كيف ما كتشوفوا تبارك الله راه كاين حتى l'éponge، اللي بغى يكوموندي l'éponge حتى هو، واللي عنده شي زربيه قديمة يجيبها وياخذ وحده جديدة، يزيد الثمن وياخذ شي حاجة جديدة. اللي بغى يبدل كذلك الفراش يتواصل مع حسن، اللي عنده ثلاجه، فراش، ناموسيات، اي حاجة يجيبها لحسن هنايا. كيف ما قال لكم حسن، كيما كتقول لهم حسن ياك، يجيبوا السلعة القديمة يدي السلعة جديدة. اكيد زربيه قديمة كنديروا promotion، كنديروا reprise. جاب زربيه قديمة داها فرشاتها طلعت ليه الدم في راسو، هذه يجيبها ويدي زربيه جديدة، ولكن غير يزيد شي حاجة الفلوس باش اكيد زربيه جديدة ماشي قديمة. والمحل تبارك الله كما كتشوفوا هو هذا، راه كاينين حتى زرابي ديال هادو ديال الكوزينة حتى هما راه كاينين، ديال ال anti-tache راه كاينين deux pièces. اييه كاينين حتى الناموسيات كذلك، هادو ديال هادو rangement. اييه انت كيفاش حتى هما sur commande، اللي بغى شي حاجة يجي commander العبار اللي بغا. كيفاش كاين اللي بغى يسدر يسدر، كاين اللي بغى مشروكه. المهم هادو زوينين عمليين بزاف، لان تبارك الله ولاو كينفعوا الناس. عارف دابا السكن الاقتصادي ما كاينش البلاكارات، كاين الضيق، هادو زوينين يعني تيجمعوا جميع المسائل كتخبى تحت الفراش تما. هادي خويا شحال دايرة حسن؟ نحسبوا لهم بالمخدات، المخدات cadeau من عندي، مخد cadeau. المهم عود ماشي مضربه، والعود شحال دايرة؟ الراس ديالها ال complet ديالها ال rangement ماشي هذيك اللي حنا كندوروا ال rangement. هذه غتبقى لهم بين مضربه بكلشي شحال؟ غتبقى لهم 3200 درهم. 3200 درهم والمخاد cadeau من عند حسن. cadeau من عندي انا. اييه تبارك الله ما شاء الله. شوفوا معايا 64 ريال. واللي بغى يكوموندي بحال هاد الناموسيه هادي ولكن في لون اخر، راه يجي يعطي للحسن العبار واللون اللي بغى وغادي يوجدها ليه. فهمتوا؟ هادو غير échantillon حاطينه هنا في المحل باش اللي بغى شي حاجة يكومونديها. وجيو مرحبا بكم. المحل كيف ما كتشوفوا هو هذا محل تبارك الله راه كبير، فيه جميع انواع الزرابي، زرابي الموكيت تركيين، كاين كذلك ديال anti-tache. شوفوا معايا جميع انواع ديال الزرابي كاينين هنايا، والهوته راه دائما كاينه مع حسن. تعطلنا عليكم شوية لان حسن كان عيان شوية، الله يشافيه. ونتمنى الفيديو يعجبكم، كثروا من les likes و partage، بارطاجيو، كثروا من ال partage باش اي واحد بغى شي زربيه وبغى ياخذها بشي ثمن ديال الهوته يجي يلقاها عند حسن. اليوم الهوته كاينه هاد 4 ايام هادي، وكاين هاد البرومو هاد 4 ايام يعني الجمعة والسبت والحد وحتى الاثنين كاين هاد ال solde هذا. اجيو مرحبا بكم، كثروا لي من like، وغادي نخلي لكم العنوان، غادي نوريكم العنوان في هنا باش تشوفوا النحت ديال المحل مزيان. المحل هو هذا جا كيف ما قلت لكم في الزبير، هذا المسجد ديال الزبير كيف ما كتشوفوا هنايا. كاين الطوبيس 109 اللي كيجي من محطة ولاد زيان، en face تما كاين قدام الجامع، كاين الطريق ديال الشارع كبير تيدي الولفه، كيدير الولفه جورج، وكيدير الحي الليمون الزبير، عفوا ليساسفه. كتدخلوا مع الجامع كاين هنا السوق، الا دخلتوا مع الجامع كتخليو واحد المدرسة على يدكم اليمين، كتجيو tout droit كيف ما كتشوفوا، كتجيو هنايا كتلقاو هاد المصبانه هادي على يدكم اليسار، هاد المصبانه ديال الزبير بن العوام هادي، ها هي مصبانه هنايا. وكتلقاو المحل ديال حسن التازي، ها هو يعني راه المحل الوحيد اللي كاين هنا في الشارع هو هذا، ما كاينش شي محل ديال الزرابي كاين هنا الا هذا المحل هذا ديال حسن كيف ما كتشوفوا هنا في الزبير، الزنقة ديال السوق اللي تيكونوا فيها الخضاره، والمحل هو هذا. وجو مرحبا بكم.